السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الكوتش عبد الله، حياكم الله. وعدتكم في الحلقات الأولى أن أتكلم عن الوقت والكيف والنوع والمكان للأكل. كثير من الأحيان نأكل بدون جوع للتسلية أو رضا بعض الأشخاص، وأحيانا أرى الناس يأكلون فآكل معهم، وهذا خطأ. نبدأ بالوقت وندخل معها الكم أيضا. عادة وأغلب الشعوب تفطر في الصباح وتتغدى بعد الزوال وتتعشى في المساء، وهناك بعض التقاليد يأكلون 5 مرات، وهناك من ليس لهم حد يأكلون بدون توقف. مثلا الذين يشتغلون بالليل غالب الوقت يأكلون بالليل والنهار، وكذلك الذين لا يشتغلون. ونرى الأطفال أيضا ليس لهم وقت منظم للأكل، كلما جاع أخذ شيئا فأكله بدون استئذان. نرى كيفية الأكل تغيرت، أصبح الناس يأكلون وهم يسوقون، وهم يشتغلون، وهم واقفون أيضا، كذلك وهم يمشون. كثير من الناس لا يعرفون نوع الأكل الذي يأكلون، المهم أنه يشبع بطنه عند إحساسه بالجوع، خاصة المسافرين يأكلون ما فرض عليهم. الطريقة المثلى لكي يتقبل جسمك هذا الأكل الذي تدخله في بطنك يحتاج أن يناسب الوقت والمكان والزمن والنوعية. كي هذا الجسم يمتص الفوائد ويرمي المضرات يحتاج إلى نمط أكل صحيح. متى نأكل؟ أغلب أطباء الصحة يرون تباعد فترات الأكل ويقتصرون على وجبتين في اليوم بدون أي سناك. أفضل أوقات الأكل ما بين الساعة 10 صباحا والساعة 6 مساء. يستحب أن تجهز أكلك بيدك ومن مواد عضوية، وتنوع الأكل من سلطات وبروتينات وخضر وفواكه ولحوم وأسماك ومكسرات، كل هذا بكميات تستطيع سد الجوع ولا تدخن في الأكل. نبتعد عن الأكل ما بين الوجبات إلا شرب الشاي الأخضر أو أعشاب أخرى بالطبع بدون سكر أو حلويات. وإن كان ولا بد من 3 وجبات فلا بد من الشخص أن يكون من النوع الذي يتريض بقوة مثل الرياضيين الكبار. المعدة والعقل كي يبدأان يتقبلان الأكل يحتاجان إلى أقل شيء 20 دقيقة. فتشهيز وشم رائحة طيبة يوحي إلى العقل أنه فيه هناك أكل سيأتي، وحتى المكان يرجى أن لا تكون ضجة لتستمتع بالأكل. كل ما كان الأكل مطبوخ أو ني بطريقة يستفيد منها الجسم كل ما كان جيد. في آخر المطاف بدنا النتيجة. الطبخ بالزيوت الغير مهدرجة والاقتصار على السمن البلدي وزيت السمسم وزيت الجوز الهندي. وفي السلطات نعتمد بالدرجة الأولى على زيت الزيتون الغير المخلوطة بزيوت أخرى. السكريات والنشويات هي من أهلكت الحرث والنسل مع المبيدات الحشرية، مع قلة المعادن في الأرض. هذا وغيره من أشياء أخرى جعلت جهاز المناعة في أزمة صحية. نبتعد عن اللحوم الغير العضوية وخاصة الدجاج. إذا لا تستطيع أن تشتريه من مزرعة التي تعتمد على نظام غذائي صحي للدجاج، رأيي لا داعي لأكل الدجاج. نستمتع بالأكل ولا نسرع. غالب الوقت الأكل يستهلك في السيارة أو واقفا وعلى المحطات القطار أو المترو.
الأصل في الأكل الاستمتاع لا التسريع. المدغ، وهو من أهم المراحل التي أهملت بسبب التوتر والوقت الضيق وعصر السرعة. المثل يقول: تغدى وتمدد، تعشى وتمشى. يحكي لي صديق عاش في التسعينات في ألمانيا أن الألمان يأخذون قيلولة بعد الغداء ولا يردون على الهواتف ما بين 1 و3 مساء. والإيطاليون في الجنوب يحبون المشي بعد تناول العشاء. نحاول ننام الليل ونستيقظ باكرا ونبدأ يومنا بالعبادة والرياضة ثم عصير أخضر وبعدها الفطور، ونستمر في يومنا حياتنا الطبيعية، شغل أو دراسة، ونبتعد عن الأكل من غير جوع أو من غير وقت، ونصوم كلما أتيحت الفرصة، ففي الصيام راحة البال والنفس والطمأنينة، كما أن في الصيام راحة للبطن والأنسولين، ويساعد على تنظيف الكبد من السموم، وكما يساعد على تجديد الخلايا. الأكل ليس ضرورة ولكن وسيلة، والدليل أن الإنسان يستطيع أن يصوم وقتا طويلا يصل في الصيف إلى 17 ساعة. حضرت برنامج وثائقي يتكلم عن شاب استطاع أن يصوم عن كل شيء إلا الماء لمدة 55 يوما. كان تحدي مع السمنة، وفعلا نجح في فقدان ما يعادل 20 كيلوغراما في تلك الفترة. والأمثلة كثيرة في الإنترنت، وأقول لو أن هذا الشاب كان محافظا على نمط حياة صحي منذ نشأته لما كان عليه أن يخاطر بحياته من الأساس. نأكل ولا نملأ البطن، نأكل 2 إلى 3 مرات حد أقصى، ولا نأكل بين الوجبتين. التأني في الأكل، ولا نشغل أنفسنا بشيء ثاني غير الأكل، نأكل السلطات قبل الدهون. التأني في الأكل، ولا نشغل أنفسنا بشيء ثاني غير الأكل، نأكل السلطات قبل الدهون. نأكل اللقمة ونمضغها 20 إلى 30 مرة، وهذا هو سر الهضم الجيد الذي يبنى عليه معدة صحية وبطن خفيف وجسم رشيق. نشرب كثير من الماء، وبذلك نساعد الدم لكي يجري في الجسد، وجعلنا من الماء كل شيء حي. بالماء تحيا العروق ويصفى الدم وتشتغل الكليتين صح. متى نشرب الماء؟ متى أحسسنا بالعطش نشرب الماء، ولا ننتظر إلا في فترة الصيام. ولكن لما نستيقظ في الصباح ممكن كأس من الماء على الريق بحرارة الغرفة، وملعقة من خل التفاح الطبيعي يساعد على إخراج ما نظفه الكبد بالليل. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ومشاركتكم الرأي ثم التطبيق مع استشارة الدكتور الخاص بك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.